صباح الخير عليكم خياتي، صباحكم بربحكم، صباح الرزق والمال والذرية الصالحة كامل في مراحكم، ومجميع مريض بالشفاء عليه ان شاء الله يا ربي. انا في نعمه والحمد لله. فيديو جديد وروتين جديد ونهار جديد، وان شاء الله راكم خياتي، ان شاء الله تكونوا لاباس، تكونوا بخير ان شاء الله. راني طليت عليكم بهذا الفيديو هكا نعطيكم شوية طاقة ايجابية وشوية تحفز، وعندي وصفه بزاف بزاف هايلة، اقعدوا معايا تشوفوها روعه خياتي. على بالي تجربوها ما تندموش عليها. يعني ديروا لي تعليق خياتي لو كان هاد النوع من هاد الفيديوهات يعجبوكم، كي هكا باش نعرف واش نحط خياتي روتينات، وعندي وصفات قلت لكم بزاف بزاف هايلين، حتى مشتريات نحطها معكم باذن الله ان شاء الله. بعد ما غسلت المواعن تاوعي وطيبت فطوري كنت درت العدس، وهنا جزت direct للصالون كيما راكم تشوفوا نحي في الغبرة تقول كاع ما نحيتهاش. ومع زيد عندنا هنايا الجار تاعنا راهو مع les travaux، ça fait que راهو مع les travaux ينعاود في دارو، ربي يعاونو. ça fait que راه يدخل لي الغبرة، ça fait que لازم كل يوم نعاود نمسح الغبرة هذه كيما راكم تشوفوا. وهنا راني ندير بايا كلين، صدقوني هايل بالبزاف خياتي اللي حبيتو تشروه، فاش يعجبني متعدد الاستعمالات، surtout في les taches تاع القماش والسجاج يرجعوا يبري، يعني ينحي les taches روعه روعه صدقوني هايل. وفاش يعجبني naturel و efficace كيما راكم تشوفوا هنايا، انا كنت مسحت به الزجاج، وهنا راني مع الطابله تاع يعني la télé، راني نحب يعني بكلش راني ندير يعني الزجاج كيما قلت لكم، même القماش بزاف بزاف هايل، صدقوني جربوه ما تندموش عليه. voilà هذه هي البنات. انا يعني بالمناسبة كي راني ندير بايا كلين راني نقول لكم عليه. هذه هي خياتي. المهم خياتي كيما شفتوا هنايا انا قلت لكم نحيت كامل الغبرة، هنا كنت حاشاكم يعني مسحت بال balai كامل، كنت يعني بال balai، ومن بعد مسحت كامل الدار. وهنايا خياتي الا كان عجبكم يعني ال fauteuil تاعي حبيتوا يعني في هذا الموديل هدايا، كتبوا لي في les commentaires. كيما قلت لكم انا مع الاول ان شاء الله كي نبدا نعمر داري يعني نشارك معكم كلش. انا كنت شريت هذا ال fauteuil هدايا، يعني كما قلت لكم داري جديدة الحمد لله ربي رزقني بلاد، وان شاء الله من جميع واحد مازال يعني ما طاوش يعني من ديالو ولا social، ربي يفرج على كل واحد. يعني على بالي ماشي سهلة وواعره، انا جربتها وجازت عليا كما قلت لكم 11 سنة وانا كاريه، والكرا بزاف بزاف واعر، والحمد لله راني في نعمه الحمد لله. كما قلت لكم لا عجبكم هذا ال fauteuil البنات يعني قولوا لي في ال commentaire، يعني نقول لكم وين شريتو، حتى الطابله اللي شريتها تاع 6 كراسة ولا عجبتكم قولوا لي، يعني نعطيكم même رقم الهاتف ديالهم. هذه هي. وانا حبيت باذن الله ان شاء الله حبيت même يعني نبدل هاد الزربيه. هذه هي كما يقولوا الواحد درجه بدرجة حتى يعمر دارو، كما تعرفوا الدار غول. المهم كما شفتوا معايا كنت نحيت الغبرة كما قلت لكم بايا كلين، قلت جربوه البنات بزاف بزاف هايل. يعني نحيت قلت لكم متعدد الاستعمالات، تمسحي به الزجاج، تمسحي به ال meuble، تمسحي به القماش، يعني même يكون عندك taches في القماش، يعني ما شاء الله خياتي. ومن بعد هنا رحت الكوزينة نشارك معكم واحد الوصفة قلت لكم تجي بزاف هايلة روعه روعه البنات. voilà هنا خياتي شاركت معاكم حلوة تاع السنيوه تجي روعه البنات، تسخف تسخف، فوق هادشي مقادير تاعها بسيطة وتخرج لكم كمية لاباس بها وتحمر لكم وجوهكم، جربوها على بالي ما تندموش عليها. voilà هنا كنت درت نص كاس تاع المعجون، يعني الكاس اللي درت به كاس تاع 220 مليلتر تاع ام وليد نعرفوه كامل، وزدت نضيف لها هنايا مغرفه كبيرة تاع العسل، يعني عسل عادي. وعندي هنايا كاس غير ربع تاع السكر، يعني اللي يحب الحلاوة تقدري تلحقيه حتى كاس يعني تعمريه، بصح انا جاتني هذيك هي كاس غير ربع تاع السكر. وهنا نضيف لها جوج مغارف كبار تاع المارغرين، انا درت مارغرين يعني ماني، تقدروا ديروا même نتوما يعني لابيل تجي بزاف هايلة. هنا قلت لكم درت جوج مغارف كبار تاع مارغرين معمرين مليح. ومن بعد هنا خياتي نديهم كيما راكم تشوفوا هنا على النار، يعني تكون النار تاعكم قليله يعني ما تكونش يعني قوية، ونبقى هكا نحرك يعني حتى يعني الخليط تاعي يذوب لي تماما، وما نحيش يدي يعني على الكاسرونه كيما راكم تشوفوا هنا معايا. voilà كيما راكم تشوفوا هنايا بهذه الطريقة هذه، قلت لكم حتى الخليط تاعي يعني يذوب لي كامل. وهنايا بعد ما غلى لي كيما راكم تشوفوا، هنا كنت ضفت لها خياتي مغرفه صغيرة تاع بيكربونات. هنا كنت يعني سجلتها انا بات لي راني نسجل وانا ما سجلت، شوفوا كيفاش تفاعل معايا بعد ما ضفت يعني مغرفه صغيرة تاع بيكربونات تاع يعني تاع قهوة. voilà ونبقى نحرك هكا même pas دقيقة خياتي. ومن بعد هنا نحيت الخليط تاعي يعني من الكاسونه، درتو في récipient كيما راكم تشوفوا هنايا، يعني باش نكون à l'aise. وقلت لكم انا كنت خلطته هكاك البنات même pas دقيقة، يعني بعد ما برد لي. ومن بعد هنا باش نضيف البيض ديالي، دوك تشوفوا معايا. voilà كيما قلت لكم هنايا ندير البيض تاعي يعني بالحبه ماشي على خطره. هنا ولا كان يعني البيض تاعكم يكون كبير ديروا جوج حبات برك، بصح كان البيض تاعكم يعني صغير كيما انا البيض تاعي شوية صغير ندير 3 حبات تاع البيض، ونقعد ندير يعني نضيف غير بالوحدة ونبقى نحرك كيما راكم تشوفوا هنايا بال fouet. هذه الحبة الثانية. voilà خياتي هنا بعد ما درت البيض ديالي يعني تعمدت خليت الفيديو يمشي كما قلت لكم، ضيفوا حبه حبه قد كما ديروا حبه خلطوا مليح، ومع كملوا هكاك الثانية حتى تلحقوا الثالثة. ولا كان نتوما البيض تاعكم كما قلت لكم صغير ديروا 3 حبات كما انايا، ولا كان البيض تاعكم يكون كبير ديروا جوج حبات تاع البيض. وهنا كما شفتوا معايا ضفت لها نص كاس تاع الزيت ونضيفه في الخليط ديالي، ونبقى نخلط مليح مليح، نحاول ندخل هذيك الزيت في الخليط. voilà كما راكم تشوفوا هنا معايا نبقى نحرك هكا بال fouet. قلت لكم انا درت نص كاس تاع الزيت. وهنا بالنسبة للفارينه البنات il vaut mieux يعني تتغربلوا الفارينه خير تاعكم. هنا كنت درت كاس الاول تاع الفارينه وزدت ضفت الكاس الثاني تاع الفارينه، يعني نفس الكاس اللي عبرت به نكمل به. ومن بعد هنا نزيد لها 3 مغارف كبار معمرين تاع كاكاو، يعني ولا حبيتو نتوما ديروا كاكاو تقدروا يعني تستغناو على الكاكاو، تقدروا يعني تكملوا يعني بالفارينه تاعكم. انا هنا درت 3 مغارف كبار تاع كاكاو. هنا خياتي من افضل كي تشرو كاكاو شو هذاك اللي يعني الذوق تاعو يكون بنين، ماشي اللي يكون ماشي الذوق تاعو يكون ماشي مليح، ومن بعد même الوصفة تاعكم راهي تجيكم ماشي مليحة. كيما قلت لكم تقدروا تعوضوا الكاكاو يعني بالفارينه ما ديروهاش كامل. انا هنا درت كاكاو 3 مغارف كبار تاع كاكاو، وشتو معايا كنت درت هنا sachet تاع 10 غرام تاع خميره كيميائية، ونبقى نخلط هكذايا. يعني مع الاول انا درت جوج كيسان تاع الفارينه، يعني القوام اللي نحبوه هنا خياتي نتحصل عليه لازم تكون العجينة تتلاصق نوعا ما. وهنا نزيد نضيف كاس ثالث، هذا كاس ثالث البنات. وكي نحق الكاس الرابع ندير غير بشوية، يعني باش ما تهربش العجينة تاعي ما تجيني ناشفة. قلت لكم لازم العجينة تاعكم باش تجيكم بنينه هاد الوصفة هذه لازم تكون تتلاصق نوعا ما في اليد، دوك تشوفوها معايا. وهنا قلت لكم درت 3 مغارف كبار تاع كاكاو، تقدروا نتوما تستغناو عليه تكملوا غير بالفارينه. ودرت sachet صغير تاع خميره كيميائية. شوفوا هنا خياتي هنا درت لي 3 كيسان وربع هكذاك تاع الفارينه. بصح ça dépend خياتي، كان الفارينه تاعها اللي تشرب كان اللي ما تشربش، و ça dépend البيض تاعكم est-ce que يعني البيض تاعكم كبير ولا صغير، كل وحده وكيفاش يعني الفارينه تاعها والبيض ديالها. انا المهم يعني لازم تكون عندكم العجينة تاعكم تكون القوام تاعها العجينة تكون تتلاصق نوعا ما في اليد. دوك تشوفوه هنا معايا voilà كيما راكم تشوفوا هنايا، هاي ليك تكون تتلاصق نوعا ما في اليد. ومن بعد نحكم السنيوه ندهنها كامل بالزيت كيما راكم تشوفوا هنايا، ونحط العجينة ديالي هنا. نحاول خياتي يعني نسقم العجينة، نحاول نسقمها تكون لي كامل كيف يعني تكون متساوية باش تجيني يعني ماشي وحده طالعه منا وحده هابطة. نحاول هكا نسقمها كيما راكم تشوفوا. تقدروا ما ديروا شوية زيت في يديكم ومن بعد تمشوا العجينة ديالكم. قلت لكم ونعاود لكم خياتي لازم هاد العجينة باش تجيكم يعني تنجحوا فيها لازم تكون يعني تلاصق، قلت لكم نوعا ما في اليد، ماشي يعني تلاصق بزاف، نوعا ما تكون تلاصق في اليد وما تجيكمش ناشفة باش تجيكم يعني هاد الوصفة ناجحة. voilà دوكا نكمل هكا بنفس الطريقة، يعني نسي كامل نسقمها كامل في الجوانب كامل، يعني نسي نديرها كامل متساوية باش كي طيب لي ما تجينيش وحده طالعه وحده هابطة. قلت لكم تقدروا يعني ديروا الزيت في يديكم يعني باش تجيكم العملية سهلة، وتكملوا هكا تحلوا العجينة هكا بيديكم. وهنايا كنت شعلت الفرن تاعي على 180 درجه، يعني نخليها طيب لي من تحت تحمر لي كامل في الجوانب، ومن بعد نشعلها من الفوق تحمر لي ونخرجها. وهنايا كنت خرجته من الفرن، يعني كما قلت لكم كنت شعلته على 180 درجه، يعني حمر لي كامل في الجوانب، ومن بعد شعلتها من الفوق حمرت لي وطفيت عليها. ومن بعد هنا كنت قلبت الكاطو تاعي كما راكم تشوفوا، هنا كنت قلبته ومن بعد ضفت له المعجون، وهنا كنت درت له البنات المعجون، درت له القارص يجي بزاف هايل روعه روعه. Voilà دوكا نسيي هكا خياتي، يعني ندير كامل المعجون في الكاطو تاعي بهذه الطريقة هذه كما راكم تشوفوا هنايا. وهنا بعد ما درت كامل المعجون وقلت لكم درت له عصره تاع القارص يجي بزاف بزاف هايل. دوكا نقطعو كيما راكم تشوفوا كامل هكا على الجوانب باش نزين بها الكاطو، يعني تقدروا نتوما ديروا في بلاصتو ديروا تاني ال gaufrette يجي تاني بزاف بزاف هايل. انا درت يعني تزيين خفيف خياتي. Voilà دوكا نكمل هكذايا نقطعو كامل على الجوانب كيما راكم تشوفوا هنا معايا، يعني ومن بعد نحكمو نفتتو كامل. دوك تشوفوا معايا نفتت كامل الكاطو. قلت لكم نتوما تقدروا تعوضوه يعني بال gaufrette تاني يجي بزاف هايل. انا درت تزيين خفيف. Voilà نكمل بهذه الطريقة هذه، نقطع كامل الجوانب تاع الكاطو. Voilà هنايا بعد ما قطعت كامل هذوك الجوانب، انا هنا كنت فتتهم غير بيديا، دوكا نديرهم كامل هكا فوق الكاطو. كيما قلت لكم انايا تقدروا ديروا في بلاصتو ال gaufrette تاني يجي بزاف هايل، وانا كنت درتو هكذايا يعني حاجة خفيفة البنات. Voilà نكمل هكا كيما راكم تشوفوا هنايا. Voilà هنا خياتي بعد ما درت الكاطو تاعي كنت فتتو كامل من فوقه، قلت لكم نتوما تقدروا تعاودوه بال gaufrette ثاني يجي بزاف هايل، وانا كنت درت تزيين يعني خفيف. وتقدروا même خياتي ديروا ثاني الشوكولا يعني ديروهم خطوط يجي ثاني روعه روعه، يعني كل واحد كيفاش يحب يدير التزيين ديالو. وهنا كنت يعني قطعتهم دوك تشوفوا معايا، قطعتهم البنات انا مثلثات، تقدروا نتوما تقطعوهم مربعات، يعني يبقى اختياري يرجع لكم. Voilà بنات كيما شفتوا معايا بعد ما قطعتهم كيما راكم تشوفوا هنايا، قطعتهم قلت لكم كامل هكا مثلثات، تقدروا نتوما ديروهم مربعات، يعني يبقى اختياري يرجع لكم. صدقوني هاد الوصفة تجي هايلة خياتي، تجي روعه، تسخف وتحمر لكم وجوهكم. ان شاء الله كامل تجربوا هاد الوصفة تاع اللي عطيتها لكم حلوة السنيوه، وفاش مليحة البنات، يعني مقاديرها بسيطة وتقطع لكم كمية لاباس بها. ان شاء الله كامل تجربوها وقولوا لي كي ديروها رايكم فيها. هذه هي خياتي، لحقنا نهاية الفيديو، ان شاء الله ما نكونش ثقيلة على قلوبكم. نقول لكم نحبكم بالبزاف ونتوحشكم بالبزاف. تهلاو في روحتكم، تهلاو في صحتكم، تهلاو في وليداتكم، تهلاو في ديوركم، surtout صحتكم البنات، تهلاو في صحتكم. لا راحت الصحة راح كلش خياتي. نقول لكم نخليكم في رعايتي والله وحفظه. سلام.